هنختم بقى المحاضره دي بان احنا نقول ابلكيشنز لكل الحاجات دي مع بعضها، ونطلب منكم ميني بروجكت. لما اديتكم الجيروسكوب والاكسلروميتر ما قلتش ابلكيشنز، ممكن نضم الحاجات دي كلها ونقول دلوقتي ابلكيشنز كتيره، يعني ممكن تاخد منها اي افكار. زي مثلا لاندسكيب مود، لما انت تيجي تقلب الموبايل كده فالفيديو بيتحول الى فول سكرين مثلا، فبيعرف منين؟ بيعرف برضه من الجيروسكوب والاكسلروميتر. زي مثلا لما تيجي تلعب لعبه باستخدام الموبايل، يعني تيجي تحرك الموبايل كده مثلا يمين وشمال فبتسوق عربيه مثلا، او بتحرك حاجه عن طريق حركه الموبايل نفسها. زي مثلا ال 3 دي ايمجز والفيديو، لما تيجي تفتحها جوه الفيسبوك او حاجه بتحرك الموبايل كده عشان تشوف الباقي. طبعا انت ممكن تسكرول يعني، بس دي ممكن تكون ظاهره اكتر في الفيرتشوال رياليتي، يعني بتحرك يمين وشمال كده، هو بيلقط عن ان انت اتحركت يمين وشمال فبيغير الفيو اللي قدامك بناء على المفروض تكون شايفه جوه الفيديو نفسه. الستيب ديتكشن، خطوات والكاونتنج بتاعها. لو انا ماسك الموبايل ده حاطه في جيبي مثلا او حاطه في ايدي وبتحرك، فانت هتلاقي ان انا ايدي بتتحرك رايح جاي كده، او رجلي بتتحرك رايح جاي كده لو هو في جيبي. فلو احنا جينا نرسم شكل الاكسلروميتر مثلا في التايم، هتلاقي انه في باترن معين بيتحرك كده، يعني في اكسلريشن بتزيد وبتقل وهكذا. فممكن تدور جوه قراءه الاكسلريشن لما تلقط الباترن دي معناها ان الراجل ده بيمشي. وممكن كمان تلقط هو مشي كام خطوه عن طريق ايه اللي بيتكرر كام مره، فاقدر احدد عدد الخطوات قد ايه. فون بيك اب ديتكشن، مش عارف موجود عندكم في الموبايلات ولا لا. لما تيجي تمسك الموبايل كده ولو في نوتيفيكيشن انت ما شفتوش، الموبايل بيديك فايبريشن كده عشان يعرفك ان في حاجه ما شفتهاش، انت مسكت مجرد رفعته كده بس. فهو بيعرف ازاي برضه عن طريق القراءات بتاعه الموشن سنسورز اللي احنا اتكلمنا عنها دي. الايمج ستابلايزيشن في الكاميراز، يعني لما تيجي تاخد صوره ايدك مهزوزه كده يمين وشمال، فالسنسورز دي بتخش مع الكاميرا جوه السوفت وير بتاع الكاميرا، البرنامج اللي موجود جوه الموبايل، عشان يعمل ستابلايزيشن للايمج بحيث ان هي ما تبقاش مهزوزه. يمكن لو تفتكروا ان احنا نسينا موضوع الصوره المهزوزه دي في الموبايلات الجديده تقريبا ما تظهر معانا كتير. في الاندور لوكاليزيشن قال لك ان احنا لحد ما وصلنا لباب المبنى انا عارف اللوكيشن بتاعك فين، دخلت من الباب ده، بعد كده انا ما اعرفش لان مفيش شغل للجي بي اس، الجي بي اس مش شغال. فانا ممكن انا معايا الاكسلريشن فاقدر اعمل لها انتجريشن، اجيب السبيد اعمل لها انتجريشن تاني، اجيب الديستانس، ومعايا كمان الجيروسكوب والماجنيتوميتر اقدر اعرف انت مشيت على طول، حركت يمين ولا حركت شمال. فممكن اعرف مثلا ان انت من ساعه ما دخلت المبنى مشيت مثلا 5 متر، وبعدين خدت يمين، وبعدين مشيت 3 متر، وبعدين خدت شمال، وهكذا وهكذا. فاقدر اعرف تمكنك فين لو انا عندي خريطه معينه للمبنى دي. بس طبعا ده فيه مشاكل يعني، لانه الانتجريشن ده فيه ثابت التكامل اللي احنا كنا بننساه دايما، ده بيعمل مشاكل، مش عارف ما اعرفش قيمته عامله ازاي. فبيحصل اكيوميليشن للايرور، اول ما بتبدا الايرور بيكون قليل، وطول ما انت شغال الايرور بيزيد، يعني ما بيبقاش ايرور ثابت، بيزيد مع الوقت. اكيوميليشن للايرور. طبعا العلم بيكون فوق بعضه كده عشان نوصل لحاجه ريجيد في النهايه. بوت هول ديتكشن، لو احنا افترضنا ان انا شغال في جوجل وانا عايز الم داتا عن الطرق اللي موجوده في مصر كلها واعرف جوده الطرق عامله ازاي، وانا معايا اكسس لكل الموبايلات اللي موجوده مع الشعب ده كله، فافترض ان انت سايق العربيه وحاطط الموبايل جنبك على الكرسي اللي جنبك، فانت اكيد لو خدت مطب او اتهبت هبته كده او اي حاجه بتلاقي الاكسلريشن بيحصل فيها تغير معين. فالباترن ده ممكن اعمل له ديتكشن، اقدر القط جوده الطرق عامله ازاي. حتى لو احنا افترضنا ان انا دوله وعايز احدد الاماكن اللي فيها مشاكل، بحيث لو انا بعمل مثلا تطوير باستمرار، في بعض الدول بتعمل كده، فممكن يسنس الحاجات دي، يدي الارم، تيجي البلديه مثلا تسفلت الحته دي لو اعتبرنا مثلا فيها حفر او حاجه. في بعض الابلكيشنز، في بعض الريسيرشز برضو كان الموبايل بيستخدم كايرثكويك سنسور. مشكله الايرثكويك ان انت ما تقدرش ان انت تعمل له فوريكاستنج زي التمبريتشر وزي المطر والحاجات دي، ما بتقدرش تعمل الموضوع ده. فاقصى حاجه اقدر اعملها ان انا الوته قبله حاجه بسيطه كده، وبدي الارم كده. ايام ما كنا في اليابان كان في مكبر صوت موجود في معظم المدن كده، الارم، لان الموضوع ده منتشر جدا يعني. وكان مفروض على كل الشركات بتاعت الموبايل ان هي تبعت الالارم، تلاقي الموبايل بتاعك بيدي انذار ده ايرثكويك، كل واحد يهرب بقى يستخبى تحت الديسك او يبعد عن البلكونه او فهو الموبايل نفسه بيستخدم احيانا كايرثكويك، لانه لو في الموجات الابتدائيه بتاعه الايرثكويك اللي في البدايه ممكن الموبايل يلقطها. في حاجه اسمها السيمانتك ليبلنج، زي ما احنا قلنا المحاضره اللي فاتت كان في حاجه اسمها الاندور مابينج، ان انا اعمل خريطه للاندور. زي ما احنا اتكلمنا من شويه ان انا بقيت عارف مسارات الحركه عامله ازاي، زي ما انا اتكلمت من شويه انا بقيت عارف ان هو مشي 3 متر وبعدين خد يمين وبعدين مشي 4 متر. لو انت عندك 100 واحد ماشيين في المكان ده، انت بقيت عارف الطرقه فين، تقدر ترسم الطرقات اللي موجوده في المبنى ده، فبقيت عندك تصور للمبنى نفسه. محتاجين بقى الخريطه نفسها نحط عليها السيمانتك. السيمانتك ده اللي هو مثلا البوابات فين، الاسكليتور، الاليفيتور، السلالم، الاي تي ام، الفندنج ماشينز، الحاجات دي كلها ممكن اعمل لها كولكشن عن طريق الداتا دي. بمعنى مثلا ان انت لما تيجي تقرب من اي تي ام او من فيندنج ماشين، الماجنيتوميتر قرايته هتختلف بشكل كبير جدا، دي كتله حديد موجوده، فاقدر ان انا اديتكت ان انت موجود جنب مكنه معينه. لو انت مثلا استخدمت الكريدت كارد بتاعك عشان مثلا تشتري كنزايه مثلا او حاجه، فانا عرفت ان في هنا فيندنج ماشين بتاع بيبسي. او لو انت عملت ايداع، خلي بالك برضو الشركات دي واصله للايميلات بتاعتك، واصله للرسائل بتاعتك، بيوصل رساله ان حصل ايداع معين، فالايداع ده برضو ممكن يترجم ان في هنا اي تي ام مع القرايه بتاعه الماجنيتوميتر. وكذلك برضو الستيريو
الاسكليتورز دي كلها حديد فبيبان برضو، ممكن يحصل برضو تغير في الارتفاع مع الماجنيتوميتر اللي حواليا فابقى عارف ده اسكليتور. لو الشخص ما بيتحركش انا عارف ان انا اقدر اعمل ديتكشن للستبس. فلو انا عارف ان في ماجنيتوميتر حواليا قاري ان في تشينج وانا بطلع من غير ما اتحرك يبقى ده ممكن يكون اسكليتور، او بطلع وانا واقف مثلا عمودي ده يبقى اليفيتور، وهكذا. كل ده يتحط على الخريطه بيحصل سيمانتيك ليبلينج. في ابلكيشن شهير جدا يمكن حتى بيتعمل في مشاريع التخرج بتاعه الاكسيدنت ديتكشن وموجود في السوق دلوقتي، على اعتبار انه لو في شخص مثلا بينام وهو سايق او سكران او فهو غالبا سواقته هتبقى بتحدف يمين شمال كده، فده هيظهر على قرايه الاكسلروميتر وقرايه السنسور، فاقدر ان انا اعمل له انذار او اصحيه او وطبعا لو حصل حادثه نفسها بيحصل هبده كده في القرايات فممكن استدعي الاسعاف او حاجه زي كده. الابلكيشنز الخطيره جدا ان انا ممكن اعمل هاكينج للموبايل. في الموبايلات الحديثه القرايات بتاعت الاكسلروميتر والجيروسكوب والحاجات دي بتبقى دقيقه جدا لدرجه ان انت لما تيجي تعمل تاتش على السكرين كده بيحصل هزه في الموبايل، فاقدر اعمل ديتكشن للتاتش بتاعتك على الموبايل. اكتر من كده اقدر اعمل ديتكشن هي مكانها فين عن طريق تحليل البيانات دي. فلو انا عندي اي برنامج موجود عندك وافترض ان هو بيقرا الحاجات دي في الباك جراوند وانت بتدخل باسورد معينه مثلا بتاعت الكريدت كارد يعني او حاجه زي كده، ممكن يلقطها او على الاقل يخمن جزء كبير منها ويفضل له رقم ولا حاجه يخمنه بعد كده. وتطبيقات تانية. وبناء على الكلام ده احنا نطلب منكم ميني بروجكت. احنا اخدنا افكار كتيره جدا خلال المحاضره دي والمحاضره اللي فاتت، ممكن تستخدم منها اي حاجه، مش كل افكار ابليكابل. غالبا بيبقى الوضع ان انت بتقرا قرايه السنسور لما تعدي ثريشولد معين يبقى حصل حاجه، ما عدتش يبقى ما حصلش حاجه كده يعني. فمش هبقى طالب منك ان الابلكيشن يبقى ريجيد قوي، بس ممكن تبقى شغال على الموبايل عندك وخلاص، العب بقى في القيم زي ما انت عايز. بس المهم ان احنا عايزين نعمل اي موبايل ابلكيشن معتمد على السنسورز، يعني ما تعمليش على حسب، يعني عايز ابلكيشن بيقرا سنسورز وياخد اكشن بناء على اساسها. برمجه اندرويد مش صعبه، هي جافا يعني، طبعا في برمجه ثانيه بس اخذنا الجافا قبل كده. في برنامج اسمه اندرويد ستوديو او غيره، شوفوا حابين تستخدموا اي برنامج. ده عباره عن شات كلاس ده لايبريز كده موجوده، جوجل اللي عاملاها وعامله الدوكيومنتيشن بتاعها موجود على النت، ممكن تقرا وتلاقي اكزامبلز كتيره جدا. تعمل مثلا اوبجكت من كلاس معينه وتنادي فانكشن معينه بيريتيرن على طول قيمه السنسور. فالموضوع مش بيج ايشو يعني، بس محتاج شويه قرايه ممكن تعرف الموضوع بيتعمل ازاي في يوم يعني. تهيألي كانت الباشمهندسه اللي بعت لكم فيديوهات او حاجه زي كده على حسب ما قالت لي يعني. فانت ممكن تستخدم اي فكره تيجي في بالك. انا عايز منك سنسور واحد، لو الابلكيشن معتمد على كذا سنسور ممكن كذا واحد يخش جوه الابلكيشن. دي افكار مقترحه، كي تاخدوا منها يا تاخدوا من غيرها، وممكن تغير براحتك. لو لقيت ان الدنيا مش ماشيه معاك ممكن برضه تشوف فكره ثانيه يعني، مفيش مشكله. كانوا طلبوا مننا احيانا ان احنا نفكر في ان احنا ناخد الاتندنس اوتوماتيك للطلبه، فكان من ضمن الافكار انه الدكتور في نص المحاضره كده هيعرض كيو ار كود، والطالب هيقوم فاتح الموبايل بتاعه ويقرا الكيو ار كود ده، وبيكون في كود معين جوه الكيو ار كود ده لانه مش اي كود يقراه يعني. لو قرا الكود بتاع المحاضره دي فيقوم واخد الاي دي من جوه الابلكيشن ويروح يدور على الاي دي ده. مثلا افترض انت عندك ملف اكسل، مش هتفترض انت تبعته على النت يعني، عايز تبعته على النت مثلا ممكن تضيفه واحد للمشروع يبقى هو التاسك بتاعته ان هو يبعت على النت. فبيقول برضه هياخد الغياب لوكال ولما يتوصل بالنت في اي وقت يبقى يبعت على السيرفر. فدي فكره من ضمن الافكار. بس طبعا مش عايزك تقرا الكيو ار بابلكيشن جاهز يعني، انت شوف هتقرا الكيو ار ازاي جوه الابلكيشن بتاعك، يبقى له لايبرري يعني حاول تشوفها. طبعا الكيو ار ما بيكونش فيه ويب سايت بس، ممكن يكون فيه كود، ممكن يكون فيه كونتاكت، ممكن يكون فيه حاجه معينه ايا كان. فالجنريشن بتاع الكيو ار كود مش عايزك تعرفه، هو ممكن يتعمل اونلاين عادي في مواقع كتير بتعمله. افترض ان هو جاهز، افترض كود معين، ولما تقرا الكود ده شوف الاي دي وسجل في ملف اكسل مثلا لو هو موجود عندك على الجهاز، او ملف تكست مثلا سجل قدام الشخص دوت ان هو حضر المحاضره دي. خلاص يقول لك شكرا تم التسجيل، بس اي رساله كده. كنا قلنا برضو عشان خاطر زمايلكم اللي هيبعتوا الصوره لزمايلهم اللي مش موجودين في المحاضره، فكنا عايزين الموضوع يتم بشكل اوتوماتيك اكتر عن طريق الواي فاي. وافترضنا انه هيبقى جنب المدرج في اكسس بوينت معينه، فانت طول ما انت لاقط الاكسس بوينت دي انت موجود في المحاضره. فخلينا نفترض ان انت هتبقى لاقط الاكسس بوينت دي بار اس اس معينه لمده مثلا، نفترض مثلا عدي اول ربع بتاع المحاضره وعدي اخر ربع بتاع المحاضره اللي هي النص بتاع المحاضره ده، طول ما هو قاعد في الحته دي سجله الغياب في النهايه اوتوماتيك من غير ما هو يعمل اي حاجه خالص. فهو طبعا هو مش محتاج يكون متوصل للواي فاي ده، هو طول ما هو بس شايف الار اس بتاعته يبقى هو خلاص، يبقى هو موجود في المحاضره. زي ما قلت لو عايزين نوصلها للنت ممكن حد ثاني يعمل الموضوع، يبقوا اثنين مع بعض في الموضوع. ممكن نعمل جيم صغيره بسيطه عباره عن كوره، هترسم لي دايره صغيره كده بس وتحركها بناء على ايه، على الحركه بتاعتك يمين وشمال. وطبعا ممكن يمين وشمال وممكن فوق وتحت كده يعني، شوف تيجي معاك ازاي. ممكن فايند فريندز يعني حاجه زي السند لوكيشن بتاع الواتساب، هتقرا الجي بي اس وتبعته. فبس دي محتاجين حد يكون هو يقدر يبعت على النت، دي مش صعبه برضه، ممكن برضه تدور عليها كلاينت سيرفر. لو احنا افترضنا ان في حد هيقرا وحد تاني ممكن يبرمج الكونكشن ده ويعرضها على ماب. العرض على الماب مش صعب يعني، هي حاجه كده جوه جوجل مابس، تلعب في اليو ار ال اللي موجود فوق ده، ممكن تديله رقمين كده بيدي لك المكان بتاعك فين. في الجيستشر ديتكشن اللي احنا اتكلمنا عنه المحاضره اللي فاتت، يمكن لو تفتكروا ساعه كنت بقول لك انا بقرب ايدي من الموبايل كده واحركه يمين احركه شمال فيعمل نيكست للسونج او بريفيوس سونج او يعمل بوز. ممكن تجرب كده اي حاجه منهم، مش شرط كلهم واحده بس. بوز مثلا لما نشوف اللي هتطلع معاك واضحه ايه ازاي في القرايات، الثريشولد بتاعها مثلا بيحصل دروب كبير مثلا في قرايه الواي فاي، خلاص يبقى اختار ثريشولد معين، اول ما تنزل على الثريشولد ده يبقى في حصل بوز فتعمل بوز للمزيكا. الميتال ديتكشن زي ما احنا قلنا من شويه، دي كانت حاجه بسيطه خالص، هتقرب ميتال كده وتشوف بقى قرايه الماجنيتوميتر هتبقى عامله ازاي، حصل اي تغيير ادي لي اي بيب كده.
اي انترفيس مع الهاردوير. لو في ناس حابه تشتغل في الهاردوير مثلا اردوينو او مايكرو كنترولر او الحاجات دي كلها، شوف ممكن انترفيس معاها ازاي. من ضمن الابلكيشنز مثلا انه لما اجي اقرب من الباب، انا لسه جاي اهو داخل على البيت عندي، فموبايلي اوتوماتيك بيكونكت على الواي فاي، بيلقط الواي فاي بتاعتي اللي انا عارفها بالنيم بتاعها بالماك بتاعها. فاول ما يلقط حاجه زي كده ممكن يبعت لاردوينو سيركت موجوده جوه البيت تشغل النور وتشغل التكييف مثلا او حاجه كده يعني. بس القصد انه في حد هيسنس وحد هياخد اكشن. لو انت حطيت السنس والاكشن في نفس المكان يبقى الانترفيس ملوش لازمه. فمحتاجين الموبايل والهاردوير واحد منهم يسنس وواحد منهم ياخد اكشن. شوف بقى اي فكره في هذا النطاق. في برضه ابلكيشنز موجوده بتاعه الضغط، يعني لما بتنزل على الارض كده يعد لك عملت كام ضغط. والفكره دي بكل بساطه برضه مبنيه على البروكسيميتي او مبنيه على اللايت سنسور. فتحط الموبايل كده قدامك على الارض تنزل، فلما صدرك يخبط في الموبايل كده او يبقى قريب منه فبيحصل تغير لقرايه البروكسيميتي او قرايه اللايت سنسور، يعد له بقى. الرننج تراكنج طبعا ده محتاج جي بي اس. ممكن تلقط الجي بي اس مثلا كل ثانيه او كل 5 ثواني او كل دقيقه وتشوف الشخص ده بيجري، فممكن ترسم له تراك معين كده ماشي فيه. لو انت عارف النقط الاحداثيه بتاعت الاكس والواي لاتيتيود ولونجيتيود ممكن توصل ما بينهم خطوط كده، فيبقى الشخص ده مثلا جري حوالين جامعه الزقازيق زي ما احنا كنا بنقول حاجه زي كده. لو المزيكا شغاله ممكن تعمل بوز عن طريق ان انت تاخد الموبايل تقلبه على وشه زي ما في سايلنت لما تيجي تقلبه على وشه، فده برضه عن طريق البروكسيميتي سنسور او عن طريق اللايت سنسور او عن طريق برضه الاكسلروميتر والحاجات الثانيه. الكوليجن ديتكشن اللي حاجه بتكلم عنه بتاع العربيات، لو حصل خبطه في العربيه او اعتبره خبطه للموبايل نفسه، الموبايل نفسه امسكه كده وارميه فوق السرير، لما ينزل على السرير كده شوفوا هيعمل تغير في القرايه عامل ازاي. فممكن دي تبقى كوليجن اعتبره ان هو اتخبط نفسه يعني او خلاف ذلك. دي كلها اقتراحات عايز تمشي بيها ماشي، عايز تجيب فكره من عندك ماشي. في النهايه احنا عايزين حاجه بسيطه بروف كونسبت ان انت قريت السنسورز دي. باشمهندس انا معاكم ان شاء الله. معانا اسبوعين، النهارده الاربع الجاي والاربع اللي بعده، عشان خلاص بعد كده هيبقى في العملي. تلحق الباشمهندسه تصححوا مثلا في 3-4 ايام وتديكوا الفيدباك في العملي. مش عايزين ريبورت كبير يعني، احنا كل اللي عايزينه بس ممكن يكونوا صفحتين 3 لشرح الفكره وسكرين شوتس للنتائج. ده كل اللي احنا محتاجينه، مش عايزين رغي كتير يعني. مع الكود طبعا كملف زايد مع الاي بي كي. طبعا البرنامج بعد ما تخلصه تعمل له كومبايل وبيل، ما يبقاش اي اكس اي زي اللي احنا متعودين عليه في السي والحاجات دي، بيتحول الى حاجه اسمها اي بي كي. ده اللي انت بتعمل منه سيت اب على الاندرويد. المفروض ان انت لما تحط لي سكرينز جوه الريبورت، السكرينز دي تبقى جايه من موبايلك انت، ما تجيبهاش من ستيميوليشن. فعملت بيلد وحطيتها على موبايلك، وهات لي سكرينز من الموبايل بتاعتك حطها لي جوه الريبورت، بحيث ان انت تبقى عارف جبت الاي بي كي طلعته وحطيت له برده انستول على الموبايل بتاعك، يعني خدت التجربه كلها. هتبعت الاي بي كي وهتبعت السورس كود البروجكت كله على بعضه كملف زايب كده مع الاي بي كي مع الريبورت البسيط كده بتاع السكرين شوتس مع الفكره الرئيسيه. ففي اي حاجه ممكن تنسقوها مع الباشمهندسه الاء. كل واحد لوحده. انا عايز واحد يقرا سنسور، فلو اخترت فكره فيها كذا سنسور قول للباشمهندسه وعرض عليها ولا احنا هنعمل الابلكيشن ده 3 او 4 عشان خاطر احنا عندنا سنسور فلاني وفلاني وفلاني مثلا، وواحد تالت مثلا بيكونكت الانترنت مثلا. لو انتوا عايزين تعملوا تيمات بس لازم تبقى الفكره مستاهله تيم يعني. انما لو واحد بيقرا سنسور خلاص ده سطر بيتكتب يعني، مش مستاهله ان يبقوا 3-4 مشتركين فيه. دي الفكره العامه ومحتاجين ايه، ونسقوا بقى مع الباشمهندسه الاء ان شاء الله لو في اي حاجه محتاجه. الله اعلم بقى هنشوفكم المحاضره الجايه ولا هتبقى اونلاين. على خير ان شاء الله.